امان، مساء الخير. اليوم حبيت نعطيكم recette تاع معقوده، normalement diète، حبوا يديروا الريجيم، يعني مش مقليه. عندنا ثلاثة بطاطا مغليين شوية كبار، درتهم غليتهم وراني مادامهم سخونين معسوهم هكذا باش نديرو معقوده. درت معاهم du fromage نرحيه مادامها سخونه. هي vous pouvez mettre du fromage râpé، كيما تقدروا ما ديروهش، ما حبيتوش انا غير رحيتو معاهم باش يذوب لي. هذا المكان نحطوها مليح. Elle est très très facile وغادي ما نقليوهاش. Bon دوكا شوفوا معستها، حندير لها بصله. تحبوا بصل اليابس ولا بصل اخضر؟ نحبها بصل اخضر parce que وقتو دوك. ومعاها ثلاثة فصوص تاع الثوم، ثلاثة فصوص ثوم، 3 gousses d'ail، un oignon vert. نسحق معاها ثلاثة مغارف تاع la chapelure. نسحق معاها un œuf عظمة. نسحق معاها ثلاثة مغارف زيت زيتونة، واحدة جوج وثلاثة. هذه درتها انا زيادة نسحقها من بعد تعرفوا علاش. وعندي ملح، فلفل كحل، كركم ولا كركومه، وفلفل عكري. تحبوا ديروا كمون، تحبوا نتوما واش حبيتوا. Je vais mélanger et faire des boules. دوكا هنا شوف درناها مليح. نحكم يدي ندهن لها شوية زيت زيتونه وندير des boules la grosseur اللي تحبوها نتوما. غادي نخلو في الغريبيه. Aplatir légèrement، تحبوهم كبار ولا صغار هكذا. ونحطها في السنيوه. شوفوا غنكملوا معقوداتنا. انا حنجيب لك عندي شوية زيت زيتونه ندهنها من الفوق الوجه هكذا. هذه معقودة diète on va dire parce que ماهيش مقليه. الزيت هو اللي يضر بزاف، طايبه في الكوشة ما تخافوش كاع منها. دوكا c'est vrai مع le confinement حنجيب شوية chapelure ندردرها من الفوق. تحبوا ديروا معدنوس تحبوا عليكم. دوك تشوفوها كي طيب تصاوبوها كي الغريبيه. كل شي واحد يعرفها باللي راهي حاجة يقول لك هذا كاطو. مع le confinement اللي رانا فيه restez chez vous pour éviter vraiment la maladie contagion هادية. Ça va vous permettre de faire des recettes, et essayer des recettes, pourquoi pas, lire des livres, méditer. Bon, نحطها في الكوشة. كنت four préalablement chauffé، سخنتو قبل كي تبن نوريها لكم. شوفوا خرجناهم معقوداتنا، هاهم زين طريبه مازال سخونة سخونة سخونة. هاي كي المعقوده normale. ان شاء الله تاكلوهم بالصحة ولهنا avec une petite salade. تاخذوا تتعشوا بهم، هما خفاف وهما déjà خفاف. بالصحة ولهنا عليكم. ان شاء الله نلتقيو في une autre recette. مع السلامة.